عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل في ثاني فيديو من توتوريال بتاعنا لارافيل 5.5. مرة شفنا كيفاش نعملو الكرياسيون بتاع البروجي لور وفهمنا كيفاش بلوتو ستركتور بتاع لي دوسيي اللي صارت لهم جينيراسيون. دونك اليوم باش نوريكم كيفاش تعمل كوستمايز الباج ريجستر. دونك اول حاجة نعمل لوغوت. في الكا هذي عندي في الكرياسيون بتاع الكونت عندي النيم والايميل وبالتالي الباسورد. دونك في الكا بتاعي مش نبدل، باش نولي نزيد فيلد جديد ومش نعمل انريجسترمون ان شاء الله في الباص به. اول حاجه نمشي نبدل ساعه في الريجستر بون بليت في الباج بتاعي. نجي هنا عندي input تل نيم، نجي نزيد input اخرى. نكوبي هذه نسماها example. دونك طف نسماها تيب تاع اليوزر هذاك. عندي هذه نيم إيجارة تيب. دونك تيب به هكا سي بون. تزيد الفيلد هذاك. توا حاجة أخرى، نمشي قبل هذا كل ساعة نمشي للباز بتاعي بنحضر وينو دونك تيتو. دونك في اليوزر في الستركتور بتاعه نمشي نزيد هاد كورن بعد النيم اكزيكيوت. نجي نسميه تيب، نحطلو فارشار التايب تاعو 255 بيتا به. توا في الكاب تاعنا هذي ديجا زاد التيب، لكن توا لازم نزيدوه في الفاز بتاع الريجستر. دونك نمشي ريجستريت يوزر، نجي هذي خليك راهي تخدم بالريديريكت يوزر بريتو، مش هنا. نجي للاب تحت HTTP تحت الكنترولر تحت الاوت تحت الريجستر نجي لهنا. دونك نجي نعمل اول حاجه نعمل فاليداسيون للانبوت هذاك. نقولو راه تيب هذايا تيب required. دونك required ومش يكون اول حاجه لازم string نفس لي كونديسيون بتاع النيم، والماكس بتاعنا 255 به. هذي كالولو من بعد نجي نجبد من الريكوست هذيك عندنا تيب، نمشي ياخد الداتا من بعد بيتو هكا التيب به. في الكا هذي لحد الان اش عملنا الفاليداسيون بتاع التايب هذيك، وعديناه للفونكسيون كرييت اللي هي مش تعمل لونجسترمون بتاع اليوزر هذاك في وسط الباز. دونك حاجه مازالت لازم نزيدوها في الموديل بتاعنا، الموديل اللي هو اليوزر. نجي لهنا نزيدو الفيلد هذاك باش يولي يقراه بالجيت، يولي اكسيسيبل بلوتو بالجيت هكا، ونعمل الريفرش بتاعي. دونك نسمي مثال ادمين، تيب بتاعو مثال تيست تيب، الايميل test@gmail.com، وباسورد مثال تيست. دونك الريجستر سي بون. نمشي توا للباز بتاعي. كيما تشوفوا هكا عملنا الكستمايز بتاع الريجستر بتاعنا وزدنا انبوت جديده ابار لي زينبوت معناها بريديفيني ولا بار ديفول موجودين في الفريم ورك بتاعه. دونك ان شاء الله تكون عجبتكم هذه. المره الجايه مش نوريكم كيفاش تعمل فايل ابلود، كيفاش تعمل سيكوريزاسيون بتاع الفايل ابلود بتاعك، كيفاش مش تعمل كنترول على ليكستنسيون وعلى المايم زيادة، خاطر مش ليكستنسيون برك تنجم تعملها فيريفيكاسيون، لازم تعمل فيريفيكاسيون على المايم زيادة. دونك كان عجبكم الفيديو تعملوا سبسكرايب لايك وشير
واشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي، اي باي باي.